تسدوا الباب، خصك ديري واحد الخدمة الا بغيتي تكملي معنا في الشركة. انا راني مزوجه، شنو كتقول؟ المهم فكري مزيان عاد جاوبيني. صافي واخ، ولكن اخر مرة. واخا، ما يكون غير خاطرك. واش الذكاء الاصطناعي تا هو فيه الخيانة الزوجية؟ والله غير تصرفيق بالله. جاية معطلة عاود. غير زدنا السوايع وصافي. صافي احبيبه، موضوع الخدمة نساه، راني توحشتك. صافي صافي، انا نسيت وحتى انا توحشتك. يلا نعسو مشى الحال. واخا يلا، خاصني نمشي دابا، راني تعطلت بزاف. ما كرهتش تباتي عندي هاد الليلة. ما نقدرش والله. عطيني شي بوسه بعدا. سلامه. شنو غادي ندير يا ربي؟ انا حامله وما عرفتش ديال من غيكون، وما عرفتش واش نقولها لراجلي ولا نتهنى من. كيمرضوني انايا فاش يقول لك انا حامل ما عرفتش ديال من شكون. المسلسلات التركية كيمرضوك زعما، ما فهمتش انا شنو زعما، هي عرفها مزبلها من واحد وكتقول لك ما عرفتش شكون هذا. هاد الحمل غنقول لي وليا ليا. حبيبه بغيت نقول لك شي حاجة. مالك ياك لباس؟ راني حامله. بصح اخيرا غادي نولي اب. حميده الستار. عيط لهم بلا نص، شدني الحريق. واخا واخا. سيربي. مبروك عليكم ومبروك عليك حميده الستار. شكرا ليك الدكتور. الله يبارك فيك. كيفاش الله يبارك فيك؟ ياك انت حب الملوك وانا تفاح، كيفاش تزاد هاد الصفريط؟ ما عرفتش، يمكن بدلوه لينا الممرضات. سير كد. هادي الحملة الباينه. كيبغي يردونا عندنا القرون. ليه على شي واحد اخر؟ علاش غادي نكذب عليك؟ هاكي سيري ديال المدير ديالك. الو حبيبه. هادي راه المعنى هادي باش المراة درت للدار ما درتش باش تخدم. راجلي جرى عليا حيت زاد الولد كيشبه ليك انت، وصونيت عليك باش تجي تاخذني من قدام السبيطار. انا ما كاينش، راني مسافر. وشوفي نقول لك بلا مترجي الخدمة، جات سكرتيره جديدة تخدم. صافي الا لقى فيك المدير ديال الشركة داكشي اللي بغا صافي عرفية ولي على غير ماك. شنو غندير دابا يا ربي؟ ما انا براجلي ما انا بخدمتي. وفي الاول كانت بنانه كاملة، دابا شي كيولي عنده الوجه ولا عنده الا رديتو ليه البال الذكاء الاصطناعي والله الا مسطع بالله. كلشي مشى. سدوا الباب. البنات والدراري attention من الحرام، الحرام ما دايمش. مالك في وجهك؟ علاش عندك ديك الطبعة؟ هذيك غير التوحيمه ديال الولادة. لا المهم راك زوينة. وما درا شنو درتي في الجلسة؟ كما ديما عطيت المحامي ديالهم قهوة، وراه كلشي بقى كما ديما، الاملاك والشركة ديالك وغيبقاو ديالك. برافو عليك تعلوب. تفيفيح امضرا شنو الهضرة غيبدا. قالوا لك؟ داكشي كما هو، مازال ما كاين تجديد. مالكم شنو واقع؟ ما ديريش في بالك يا بنتي، غير شي مشاكل وصافي. مامي تا مالك مقلقة ومال بابا تفيفح اليوم ماشي هو هذاك. اش غنقول لك بنتي، هادي 20 عام وراجلي تفيفح في المحاكم مع واحد الطاغية كان مشارك معاه في شركة، ولكن نصب عليه وخلانا رجعنا لل zéro من هذيك الساعة. علاش ما كاينش القانون ولا شنو؟ عندنا بناتي كلشي اللي كيتبت، ولكن انا شاكه في المحامي حيت هو نفسه اللي شاد القضية هذه 20 عام. الله ياخذ الحق في هذاك الشفار اللي نصب عليا وخلاني نضرب تماره في هذا العمر من بعد ما كنت برزقي وباملاكي، ولكن انا عارف شي نهار غادي يبان الحق. بابا طماع يقضي عليه الكذاب. نقدم لك صاحبتي اللي معايا في القسم فريزيتا. مرحبا مرحبا. هذا هو الغدار، هو تصدمه. بابا علاش بقيتي كتشوف صاحبتي بزاف وبديك الطريقة؟ لا لا، غير بانت لي خايبة بزاف ديك الطبعة اللي عندها في وجهها. ما تقولش عليها هكاك، بالعكس راه زوينة. فاش خدام باباها؟ قالت لي كيخدم في شي منجم. ايوا شفتي بعدي منها هذوك ماشي من نفس المستوى ديالنا، غير بغات تستغلك هذيك. علاش ابابا ديما كتحكم على الناس وانت ما كتعرفهمش؟ علاش؟ ماميتا اليوم تعرفت على واحد الصديقة في القسم ظريفة، ولكن فاش كنا خارجين لقينا باباها كيتسناها وبقى كيشوف فيا شي شوفات خلعوني. اش من نوع من الفواكه هي؟ بحالي فريزه. لمهم ردي البال ابنتي. ما تخفيش ماميتا، وكنوعدك غادي نولي محاميه كبيرة ونرجع لكم داكشي اللي مشى لكم. ان شاء الله ابنتي فريزيتا. باش بنادم يدير attention. الو ميلوده، كاين شي عشاء ولا غير نمشي نتمشى؟ مخلي ليا جوج خيزوات في الثلاجة وكتسول على العشاء. الناس بعدا راه ما بقاوش كيتعشاو، غير اجي نعس خفيف حسن لك. علاه انا بعدا فين عمرني تاقلت، ديما ناعس خفيف. اسمع هذاك كحل الكماره. كحل الكماره كتلصق ليا. شوف ولدو كي داير قالك زعما خرج كيشبه البا، تا هو كيدير les couches، اللباس التقليدي ديال الامات 2009 2007، السيف تا هو. راني عارفك كتاكل في الزنقة وتجي تكر عليا هنايا، جيب معاك شي حاجة ناكلها. والله ما خدمة الطبيعة هادي اغلبية كتكون في الرجال. ولدك الحليب. انت راه خاصني نجيب عليك الذرة وصافي يا لاله، غير هنينه. انا اليوم عارض عليك نتعشاو على برا، شنو بان لك؟ هاي هاي هاي، على نتعشاو على برا؟ اش طرا وجرا ما موالفاش لك، ياك ما قربتي تموت وباغي توادع معايا؟ يلا من الهضرة الخاويه، وجدي راسك ولبسي ديك الكسوة اللي شريت لك في العيد، ما عمرك لبستيها غير زيتيني فيها. هي الاولى سيدي بوجمعه، ازين الرجال الهمه والشان. جوج كلمات طاحت ختنا. مساكين. العيالات يكون ناقص مساكن غير الحنان والله والاهتمام. سير الله ينقي طريقك من الشوك ويبعد عليك ولاد الحرام. وبعد تبدلت في صيف بلاص. عدي مني غير انت هاد الساعة، لبسي معاك الوليد ديك حلوش لبيسه ديالو. واخا كيعجبو الكلام ولكن الراجل ما كيبينش. انا غنجي نديكم. واخا عمر الداري، انا غنلبس دابا. طريق السلامة، الله يوصلك على خير. يلا وليدي نلبسك باش نخرجوا، راه باباك قريب يوصل. وبعد من المكياج، راك ماشي بنيته، انت راك راجل. ها هو كحل الكماره ديال باباك جا. وينو على كحيليش ديالي شي حاجة زويون. الله الا كحيليش بالله، الله يتجرد بديك اللبسه. وينو شكون هاد الزعره اللي جا غيرك وداها؟ الله يهديك يا هاد المراة، راه غير اغنية. الله يعميها لك، هداك كحل الكماره شي نهار. والله الا عجبتنا ديك كحل الكماره بالرب. اخوان خلو معكم واحد abonné. نهار نقلب بك هاد الخرشاشه. وصافي دابا خلينا نتمزقوا. لا لا. واش دابا هذا هو العشاء عندك؟ ما حشمتيش؟ مالك matérialiste، مالك؟ راه ما بقاتش في العشاء، راه بقات في الاحساس. تما كاس ديال الرايب، كاس ديال الرايب بلدي، هاد الساندويتش هذا ملفي، شي هذه حلوة واقيلا. انا يحسب ليا غير غادي. مغربي كح. مسكينه كتخيل شي عشاء يكون رومانسي، شي حاجة تكون ناضيه. واش نتيا هاد الوجه هذا غادي عوال عليه غيعيشك شي restaurant. اما هذا كتقول لي كحلوش. الكحيليش كاع ما كتجي مع الرومانسية. ولكن هاد الوجه ديالك ما يسالش. القطيطه ما عرفتش تيقولوا القطيطات راه كيكونوا ما يستاهلوش شي حاجة عادية. ديني لشي restaurant classe تكوموندي ليا شي fruits de mer، وانت جايبني نضرب الرايب والحرشه، والله لا بقات فيك. راه le geste هو كلشي، انت وجهك الحرشه قداش. طريطواره. ما ديال fruits de mer، ما ديال fruits de terre، وجهك غير ديال اتاي والزيت العود. كاين الله يرى الاخوان، الذكاء الاصطناعي ناضي بالرب. كنتمنى يعجبكم، خلوا معكم شي like، شي abonner، شي partage.